عندنا veste هذه خوتي راهي promotion في بليده 400,000. هذه خاوتي هذه خدمناها في رويبه، خلاص في دويره، خلاص هذه سمتها 400,000. هذه تدخل دوكا في بليده خوتي من اجل XL. هايدي هذه ياقين جينا فيها جراره ياقين، شو ياقين هنايا واش مليحة ياقين، تجي هنا ياقين هاي شابه لاباس ياقين، تجي هنا ياقين، تجي هنا خو مقطنه ياقين، شاك تجي هنا مقطنه. جيب لي XL قريح ميمك عبد الرحمن، ليك تجي هنا ليه ليه صح. تجي في ال col تاعها تاعها فيها deux couleurs، فيها ال vert وفيها ال gris مقطنه هنا. هي جاني شوف هنايا ماشي veste شابه، هي انت اللي حطها، انت اللي حطها الله يبارك. عندنا deuxième couleur تاعها هذه ال gris تاعها ياقين. هذه la promotion بحال واحد برك تاع بليده برك اليوم، هذا من S double XL هذا. حمود دير la capuche تاعها. شابه شابه بزاف، la capuche تاعها تنحى démontable. démontable. فيها من la capuche هذيك ياقين فيها deux boutons pression هنايا، deux boutons pression. منو من تنحى la capuche تاعها. الله يبارك. هذا شابه la capuche تاعها. شابه شابه بزاف. مرحبا بكم في ال magasin تاع بليده. طيبون، السلام عليكم.